اشتركوا في القناة مشيدا سموه بمناقب الفقيد واسهاماته في خدمة دولة الكويت سائلا الله العلي القدير يتغمده بواسع رحمته ومغفرته ويسكنه فسيح جناته ويلهم سموه والأسرة الكريمة جميل الصبر وحسن العزاء كما بعث صاحب السمو الملكي ولي العهد رئيس مجلس الوزراء برقيتين مماثلتين إلى أخيه سمو الشيخ مشعل الأحمد الجابر الصباح ولي عهد دولة الكويت الشقيقة وأخيه سمو الشيخ صباح الخالد الحمد الصباح رئيس مجلس الوزراء بدولة الكويت الشقيقة اشتركوا في القناة اشتركوا في القناة اشتركوا في القناة